Bonjour à tous, Mounia Snahaji, blogueuse, influenceuse et femme entrepreneur. Alors اول حاجه انا كنت خدامه في واحد الشركه فاش خديت الدبلوم ديالي ولا قبل ما ناخذ الدبلوم ديالي قبل ما ندوز سوتنانس خدمت في واحد الشركه كبيره في سيرفيس كومونيكاسيون مي كان عليا ستريس بزاف واخا كنت مازال صغيره وداك الشيء قلت لا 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 انا ماشي هادشي اللي خاصني لونتربرونيا اي دونك دوكو لانسيت لاجونس ديالي اون اجونس دو كومونيكاسيون اللي بديتها في الدار ديالي في الدار ما كان عندي لا بيرو ما كان عندي البيسي ديالي والتليفون تنعيط للشركات باش ناخذ معاهم دي رونديفو pour vendre des articles promotionnels. Et alhamdoulilah, mon premier bon de commande كانت عند أكبر شركة في المغرب et c'est comme ça comment j'ai lancé mon agence de communication اللي دابا عندها اليوم 13 عام. Donc voilà, كنت عندي les gadgets publicitaires, j'ai développé un pôle le digital d'événementiel et je fais maintenant tout ce qui est PR et la gestion des influenceurs. Voilà. الوغ هو ما كانش سهل لا فيريتي حيت في الاول كنت مخلوعه بزاف تنقول علاش خرجت من هذيك الشركه وعلاش ولكن الزوج ديالي هو اللي قال لي شنو هي اكبر شركه في المغرب قلت له هي هذه قال لي وهذيك هي الاولى اللي غتدق الباب ديالها دقيت الباب ديالها الحمد لله جاب الله التيسير فوالا Maintenant, les réseaux sociaux, c'est tout pour moi parce qu'en fait, هما اللي عاونوني باش نديفلوبي لو بيزنس ديالي حيت j'ai ouvert un pôle en digital et événementiel pardon et عندي واحد لا كوميونيتي اللي تنبغيها بزاف وتتبغيني بزاف et elle me pousse vers l'avant. Donc du coup les réseaux sociaux d'abord c'est une partie de ma vie et العائلة اللي عندي في les réseaux sociaux c'est العائلة الثانية ديالي. Exactement. En fait, on va dire la ligne éditoriale ديالي تتجه plus vers المرأة ولكن اللي تيقول المرأة هي العائلة المغربية. Donc en fait, c'est parmi les piliers ديال العائلة المغربية. Donc du coup, les sujets ou les plans que je partage sur les réseaux sociaux تتهم بزاف المرأة المغربية mais en général العائلة المغربية. الوغ شوف ما نقدرش نقول لك ما خايداش حقها حيت الحمد لله تنلقاو دي فام اللي واخدين دي بوست كبار اللي فريمون زادوا بالمغرب بزاف دونك نقدر نقول الى اغاشي حقها من اون فادير من لا سوسيتي ماروكان مي مازال باقي خا شويه مي الحمد لله تتضارب وتتكافح و elle va avoir réellement sa place في لا سوسيتي ماروكان. الوغ الحاجه تنأكد عليها ان الا كانت المراه المغربيه في شي بلاصه تخدم فيها ما عجبهاش الحال elle doit démissionner. هذا هي لو كونساي اللي تنعطي دايوغ ديما في لي ريزو سوسيو خص فاش تكون غاديه تمشي لخدمتك خصها تمشي تكون فرحانه سي سكو جي في انا فاش كنت في داك الشركه ما كانش عاجبني الحال جو مي سوي دي تنقولوا ربحه ولا ذبحه دونك دوكو جو مي سوي دي غنخرج غندير داكشي اللي تنبغي الحمد لله جو سوي تري ايبانوي في مون ترافاي et ça se reflète sur ma maison sur ma famille sur l'environnement ديالي كامل دونك دوكو خص هاد المراه تكون تدير الحاجه اللي تتبغي واخا في الاول ما تيكونوش عندها لي مويان مي تمشي بشويه بشويه ليكزامبل ديالي انا ما كانوش عندي لي مويان بور لانسي ما سوسيتي فريمون سيتادير بديت بالبيسي ديالي في الدار ديالي الحمد لله دابا عندي البيرو ديالي عندي اون ايكيب كو جو جير لي 90% فيهم سي دي فام دونك ماشي تنديسكريميني الرجال ولا شي حاجه مي سي كوم سا جو تروف كو فريمون لي دام اللي معايا في البيرو ou la société sont des femmes très très compétentes que je remercie d'ailleurs. ايوا الراجل راه هو تبعنا ديما سيتادير كي دي لا فام ماروكان سي لا فامي ماروكان دونك الا كانت هاد المراه ايبانوي سا سو ريفليت اوتوماتيكمون سور لا فامي سور الوليدات سور راجلها بحال دابا الا تمشي دير سبور غتجرو معاها باسكو سي تري بيان كو تبارك الله المراه المغربيه الي انفلونسور كل مراه الي انفلونسور elle influence sa famille elle influence son environnement donc voilà et give up pour la femme marocaine.
الوغ لا فيغيتي ما خصهاش تسكت. ما خصهاش تسكت، خصها فريمون تعلن على هذا التحرش، حيت الا سكتات هاد المره غتسكت، المره الجايه غتسكت، ولا مره واحده اخرى غادي تسكت، غنصدقوا في شي مشاكل كبار. دونك او كونترير elle doit dévoiler سكيل شنو واقع لها. دونك او كونترير دابا ميم لي ريزو سوسيو تقدر تنشر، تاخذ دي فيديو تنشرهم باش بور كيل بروف كو تتعرض للتحرش الجنسي. دونك انا شي كونتر لي فامي تيقولوا لا نحشموا غادي نشوهوا السمعه ديالنا. نو او كونترير هي لا فيكتيم، ماشي هي ماشي هي اون فا با دير لاساسان، مي ماشي هي اللي دارت المشكله، هي لا فيكتيم. خصها ولا بد تنشر هذا الشيء وتهضر عليه، ما خصهاش تسكت. Là, au contraire, c'est vrai que par jour, je reçois des milliers et des milliers et تنحاول زعما فريمون تنحاول نجاوب كل شيء، واخا ماشي ساهل. دي فوا الناس يتقلقوا مني حيت ما تنجاوبهمش، ولكن تنخصص ولا بد في كل نهار واحد الوقت باش نجاوبهم، باش نعطيهم حقهم. حيت تنقول هاد الناس الا عطاوني حتى انا حقي وسولوني ستادير دايرين فيا الثقه، خصني ولا بد نرد لهم هذا الجميل، او موان نجاوبهم على لي ميساج ديالهم. الوغ اكثر رساله لا فيغيتي والله العظيم كاين ناس تيصيفطوا لي الدعوات بلا ما تنعرفهم، فريمون تيدعيو معايا كل صباح، اي فريمون سا مو توش. ولكن واحد الرساله اللي كان جاتني اللي عجبتني بزاف، سي كو ان فيت بوندون لو كونفينمون جو دوني دي on va dire des cours pour se lancer dans le digital, باش دير des projets sur le digital. Et à travers هذوك les formations, il y a plusieurs personnes اللي لونساو لي بيزنس ديالهم pendant le confinement. Et واحد النهار واحد السيده قالت لي شكرا بزاف حيت فريمون حليتي لي عيني ولونسيت لو بروجي ديالي اللي غادي دابا مزيان بزاف غراس ا توا. Et donc ça fait plaisir تتقول فريمون او موان عتقت واحد السيده ولا واحد السيد من واحد البلاصه. Et ça fait vraiment plaisir quand tu reçois ce genre de message parce que تتقول الحمد لله نفعت لا سوسيتي ديالي بشي حاجه. Alors تنقول لهم الناس اللي متبعيني sur Instagram واللي مازال ما متبعينيش تبعوني، باسكو en fait il faut savoir que l'influenceur في المغرب مازال ما خداش حقه. et الناس غالطين بزاف لي انفلونسور تيسحبهم. c'est un métier qui est facile, alors pas du tout. c'est vraiment c'est un travail 24 heures sur 24, c'est un travail acharné. et تنقلبوا vraiment على des bons plans, على des concepts باش ننفعوكم. et donc voilà, donc suivez-moi sur mon réseau social ديال Instagram sur Mounia Snahaji. et merci beaucoup pour cette interview. Merci beaucoup de m'avoir fait confiance. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في قناتنا ما5 TV وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد، وزيارة موقعنا www.ma5tv.ma.